يا أمير المؤمنين، يا أمير المؤمنين. لك المجد يا أبا السبطين، يا فارس بدر وحنين، لك المجد أيها الضارب بالسيفين، ولك المجد يا سيد الوصيين وقائد الغر المحجلين. أنت الذي سبقت الأولين وأعجزت الآخرين يا أمير المؤمنين. فضائلك أكثر من أن تحصى، ومناقبك أبعد من أن تتناهى. يا فاتح وداحي باب خيبر حين عصت الحصون، يا وارث علم الأولين والآخرين، ألست أنت القائل لو ثنيت لي الوسادة لحكمت بين أهل التوراة بتوراتهم، وبين أهل الإنجيل بإنجيلهم، وبين أهل الفرقان بفرقانهم؟ يا مولاي يا أمير المؤمنين، أحبابك يشدون ركابهم نحوك، يؤمون وجهتك، لائذون بحرمك، وهم واقفون بين يدي مولاك منقطعون عن الدنيا وما فيها. يا مولاي كأني أراك في هذه الليلة متعجل العبرة، سريع الدمعة، وتذوب نفسك الطاهرة لوعة على يتيم، وتهرول في أزقة الكوفة وفي عتمة ليلها، حاملا على منكبك بعض الزاد لأيتام أغرفهم الجوع، وأنت تسخر نفسك مطية لهم تلاعبهم حتى يغلبهم النوم. يا مولاي وفي هذه الليلة وكلما التفت حولي أرى الجموع تلهج باسمك، وأنت قد زرعت محبتك في قلوبهم حتى أقر عدوك بفضلك قبل الصديق. فسلام عليك يا أمير المؤمنين يوم شرفتك الكعبة بالولادة، وسلام عليك يوم استشهدت وأنت في محراب العبادة. يا أمير المؤمنين.